مصطفى منبع للصفا، سيد الأنبياء مشعل في الوفاء، كان في عطفه لليتامى دفا. مصطفى منبع للصفا، سيد الأنبياء مشعل في الوفاء، كان في عطفه لليتامى دفا. حن قلبي له فاذا شوقا إليه، ليس أرجو سوى شربة من يدي. الصلاة عليه والسلام عليه، للسماء ارتقى فأتى بالنقاء، وغدا وجهه نيرا مشرقا. كان من عفوه حين حان اللقاء، قال فلتذهبوا أنتم الطلقاء. مصطفى منبع للصفا، سيد الأنبياء مشعل في الوفاء، كان في عطفه لليتامى دفا. حن قلبي له فذا شوقا إليه، ليس أرجو سوى شربة من يدي. الصلاة عليه والسلام عليه، كان في هديه منهجا وسطا، كان تسعده بسمة البسطاء. سيد في الكرم قمة في العطاء. مصطفى منبع للصفا، سيد الأنبياء مشعل في الوفاء، كان في عطفه لليتامى دفا.